من صباحيه ربنا عشان اجيب الجنيه. قول لي انت نعمل انا ايه بقى؟ انت عايز ايه؟ انت عايز ايه؟ ما تزعلش يا حاج. تسلم يا ابني، تسلم يا ابني. السلام عليكم. والسلام. يا سعاده الباشا، والله بس حضرتك بس لقيت اختي الصغيره جايبه معاها فلوس، ولا من اللي اديها لك؟ هي بتقول لي الراجل هنا راجل تاجر خردة، فمش ايوه. عارف انت حضرتك اديتها لها بناء عن ايه وبنسبه ايه واحدة زي اختي الصغيرة عادي، واحد يعني ما فيهاش حاجة. يعني هو اي حد هيجي لك كده اديله عادي فلوس؟ يعني. اه. طب ثانيه واحده بس، انا جاي بس تليفون، بس ثانيه واحده بس ارد عليه واجي لحضرتك اهو. طب انت عملت كده من الاول بقى؟ عشان انا كنت عايزه اجيب جلة حلوه بس مش اكتر، فعشان كده بقى طب جبت ماشي حاجات. بعد كده.